طب كلمي الدكتور، انا ممكن اتبرع له، انا ممكن اتبرع واعمل التحاليل واتبرع له. ايه اللي انت بتقوله؟ ايه الهبل ده؟ هتتبرع له اصلا بصفتك ايه؟ وبعدين انا بنته وعملت التحاليل خلاص وكلها طلعت ايجابيه. عشان انت بتعملي حاجات متخلفه، بتعملي حاجات خطر على حياتك. طب والله العظيم انا غلطانه ان انا حكيت لك، بقالك ساعه عمال تحقق معايا. انا كل الحكايه ان انا كنت بحكي لك علشان انت الوحيده اللي بامن على سري، مش عشان تقعد ترقي معايا ده كله. عشان انت بتعملي حاجات متخلفه يا اش، ما ترجعيش لحد في حاجه فيها خطر على حياتك. ما قلتليش اصلا على الموضوع ده. ايه فرق اسلوب الكلام اللي انت بتتكلم معايا بيه ده؟ بتكلم معايا باسلوب احسن من كده شويه. عشان خايف عليك وعشان بحبك. اشترك دلوقتي واتفرج على كل اللي نفسك فيه. واتش ات، ما تخليش حاجه تفوتك.